حنا كاملين عارفين بلي راه على كل هدف سجلوا المنتخب المغربي، راه المغاربة عندهم الحق ياخذوا 1 جيجا ديال الانترنت فابور من عند شركات الاتصال، من عند انوي، من عند اتصالات المغرب، وحتى من عند اورونج. لكن مع ذلك بزاف منكم نتوما دابا اللي كتفرجوا فيا مازال ما عمركم ما خديتوش الانترنت فابور على الاهداف اللي كيسجل المنتخب المغربي. في هذا الفيديو الاخوان غادي نشرح لكم بالتفصيل وبطريقة سهلة بزاف على كيفاش انكم تاخذوا نتوما الانترنت فابور على كل هدف غيماركي المنتخب المغربي في كاس العالم. طريقه سهلة بزاف، واخا تكون ما كتفهمش في التليفون غير تبع معايا الفيديو من الاول حتى الاخر وغتفهم. وما تنساش دير معاك ديك like ومتابعة او اشتراك. بداو الاخوان اولا مع الناس اللي عندهم اتصالات المغرب، وللاشاره غير باش يكون الامر واضح الاخوان، راه الا كانوا عندك جوج ديال الكارطات، 3 4 5 6 7، شحال من كارطه كانت عندك، راه كل كارطه عندك الحق تستافد بها. يعني هذه القضية باش نكونوا متفقين عليها. مثلا انا التليفون ديالي مركب فيه مثلا غير على سبيل المثال، مثلا مركب اتصالات المغرب ومركب مثلا انوي. اذا راه الا تسجلت في اتصالات المغرب غناخذ 1 جيجا، والا تسجلت في انوي غناخذ 1 جيجا، يعني 1000 ميجا اخرى ديال الانترنت. يلا الاخوان نبداو مع اصحاب اورونج. بالنسبة للناس اللي عندهم اورونج كاين واحد l'application في البلاي ستور الاخوان سميتها ماكس ايت، انا نوريها لكم. تمشوا البلاي ستور وهاد l'application تقدر تكون عندكم déjà. المهم كتب غير ماكس ايت هكا راه غتطلع لك الاخوان. ها هي l'application كما كتشوف. هاد l'application اللي كتفتحها راه كتسجل بها بالنمره ديالك عادي جدا، يعني كدير حساب بالنمره ديالك. هاد l'application الاخوان غالبا كنقول غالبا نهار المباراة غادي ندخلوا لتحت الاخوان وغادي تلقاو انه عندكم الحق على كل هدف ماركا المنتخب المغربي تسجلوا او لا كتاخذوا 1 جيجا ديال الانترنت فابور. يعني كل ما عليكم هو انكم تسناو نهار يكون كاين الماتش وتدخلوا هنا باش تلقاو هذاك العرض ديال ان على كل هدف تاخذوا 1 جيجا، كديروا اشتراك في ذاك العرض. طريقه سهلة، يعني كتكليك على ديك الاشتراك وصافي. الاخوان صحاب انوي غادي تمشوا للبلاصه اللي كتصيفطوا فيها الرسائل اولا الميساجات، غتمشيو ديروا بحال غادي تصيفطوا رسالة، وراه غتصيفطوا رسالة فابور الاخوان، وكتدخلوا هذا الرقم الاخوان، هذه النمرة هذه اللي كتصيفطوا لها هذا ال message. المهم هذه النمرة الاخوان اللي هي 62 0 26 بحال هكا، وكدير envoyer، يعني بحال كتصيفط رسالة. بالنسبة للرسالة الاخوان انا مازال ما مدخل حتى شي كارطه في التليفون اللي كنجرب به دابا. المهم بالنسبة للرسالة فكتكتبوا هذه الكلمة هذه كما كتشوف او هذا الحرف اللي هو رقم 6، يعني كتصيفط غير 6 لهذه النمرة هذه ديال 62 0 26، وهكذا راه كتكون تسجلت يا الاخوان. ندوزو الاخوان دابا صحاب اتصالات المغرب. بنفس الطريقة صحاب اتصالات المغرب كتجيو نتوما كتصيفطوا الاخوان لواحد النمرة اخرى اللي هي 67 66، عقلوا 67 66، وكتجيو تصيفطوا message كتكتبوا فيه كلمة هدف بحال هكا بالفرنسيه هدف، وتاكدوا بان الحروف كلهم كبار، يعني ماشي حروف صغار، لان الا كتبتي الحروف صغار ولا واحد حرف صغير ما غتقبلش لك اللعيبة، يعني خصك تكتب كلمة هدف بحروف كبار وتصيفطها 67 66. طيب الاخوان وقتاش تقدر تستافد من هذه القضية هذه؟ فهاد الشيء الاخوان كيكون نهار المباراة. مثلا المغرب الماتش الجاي ديالو غادي يلعب مع الجمعة الاخوان، مثلا مع 11 ديال الليل غادي يلعب المغرب ضد اسكتلندا. اذا نتوما خصكم قبل ما يبدا الماتش، يعني نهار الجمعة مع الصباح، مع الوحدة، مع الزوج، مع الربعه ديال الصباح، مع الربعه ديال العشية، المهم قبل ما يبدا الماتش، راه مع كيبدا الماتش كيتحبس هذا العرض هذا، خاصكم تدخلوا وديروا هاد اللعيبات هادو اللي قلت لكم دابا باش تكون عندكم حظوظ بانكم تستافدوا من هذا العرض هذا الاخوان. الا بقى عندكم شي سؤال كالعادة تقدروا تخليو لي في التعاليق ولا تواصلوا معايا في الصفحة ديالي فيسبوك. ما تنساوش ديروا لينا متابعه وديروا like لهذا الفيديو، راه هاد ال like هادي راه ما تخيلش شحال كتفرحني، like ومتابعة لانها كتدعمني بزاف في يوتيوب.